أجمل أكلة لذيذة في مواسم البرد، سخونة واقتصادية، سهلة في الطياب والطحين، وما فيها لا قشور ولا العظم. البصارة الزلافة وحدة، وحيد عليا الغطا. البصارة والبصارة كما يفوني كينا مقاق الزيت نمدلو كمون ولا تذكرت كل صميدان قيغيلان هيرات تتحيت إيقا وحليقنا غفران أشخو تذكرت البصارة والبصارة كما يفوني كينا مقاق الزيت نمدلو كمون ولا تذكرت البصارة والبصارة كما يفوني كينا مقاق الزيت نمدلو كمون